Okay, Dad. كنظن باللي كلنا دابا مخبيين تحت المانطا. هادشي اللي بغيت، حيت في هاد الفيديو غيخليك وقت ما بغيتي تنعس تفكروا. في الفيديو كنشوفوا واحد الرضيع متكي في بلاصتو كيرتاح حتى فيقاتو شي حاجة. شفتو داكشي اللي شفت؟ شكون ما كان هادشي راه كيبان باللي كيراقب الطفل بطريقة مخيفة. تخيلوا معايا الحالة اللي كانوا فيها والديه او الرعب اللي وقع ليهم فاش شافوا هاد الفيديو، حيت كان خاصهم ضروري يتصلوا بخبير كيعرف يتعامل مع الكائنات اللي كيجيو للدراري الصغار فاش كيكونوا ناعسين. هادشي كيخلينا نقرروا كاملين باللي ما يمكنش تخلي ولدك الصغير او لا اي رضيع بوحدو في شي بيت. كنا كنعرفوا باللي المدرسة بالليل كتكون مسكونة، عاد تزيد تكون في داك الليل بوحدك في المدرسة. انا بعدا مستحيل نديرها. لسوء الحظ هذا الفيديو ديال واحد حارس امن في كليه سان فرانسيسكو، ومنين طاح في هذا الموقف تخلع وما عمرو باقي يفكر يعاود يدخل المدرسة بالليل. كان حارس الامن متاكد من انه شبح ديال واحد الطالبة اللي مات مؤخرا، والمخيف اكثر هو انها بانت في البلاصة اللي ماتت فيها. كاع كنعرفوا باللي باش نتاكدوا من صحة مقاطع الفيديوهات ماشي ساهل، ولكن رده فعل هذا الحارس كانت حقيقية، وانا متاكدة انني غادي ندير نفس رده الفعل الى طلع لي شي جن. هذا مسجد في ماليزيا وكانوا فيه كاميرات المراقبة، وهادشي اللي صورات كيخليك متيقن باللي حتى الجوامع يمكن يكونوا فيهم ظواهر غير قابله للتفسير. كيف ما شفنا كاملين كيان غريب طويل القامة لابس الابيض وكيتحرك يمين ويسار بطريقة غريبة ومخيفه، وكانت 12 ديال الليل اللي كيخلينا نتاكدوا باللي ماشي انسان طبيعي، حيت ما كايناش الصلاة في هاد الوقيته. فاش كتكون خدام في شي مزرعة ما غاديش تجيك غريبة باش تشوف انواع مختلفة ديال الحيوانات، حيت المساحة كتكون كبيرة ومفتوحه على نطاق واسع. ولكن واحد المزارع في الولايات المتحدة قرر باش يمشي يطلع على النحل اللي مربي، وهو كيصور حتى لقى واحد الكائن او مخلوق كيراقبه من بعيد، والمزارع كان صعيب عليه يعرف شكون ولا شنو هادشي اللي شاف. حاجة وحده شافها واللي هي واضحة لينا كاملين هي بان هذا المخلوق عنده جوج القرون. بسم الله الرحمن الرحيم. كيبدا هذا المقطع التالي بشكل طبيعي، كنت كتصور وكتهضر. ارعب حاجة هي تعرض للهجوم وما بيديك ما دير. Te amo mucho. Te extraño. Yo vengo a verte. غتقدر تشوف واحد الكيان قدام الكاميرا. على حسب ما كتقول هاد البنت في الوصف، هاد المقطع كانت هاد البنت تتوصل واحد ال message او رسالة فيديو للصديق ديالها، ولكن بالصدفة استوحد الشيطان عليها مباشرة امام الكاميرا حتى كيتغلق الباب بديك القوة. عاد البنت كتقدر تهرب من داك الاستوحاد المفاجئ. حاجة مرعبة بزاف الفكرة انك تكون جالس ما عليك ما بك حتى تتعرض للمس وما تقدر لا تحرك لا تغوت، كتخليك تفكر ألف مرة باللي الجن ما معاهش اللعب. Te amo mucho. Te extraño. Yo vengo a verte. واحد ال TikToker قال لك باللي المنزل ديالهم كيشهد انشطة خارقة للطبيعة من عام 1997، وكانت هاد الانشطة ضعيفة وبدات مع الوقت كتجهد بشوية بشوية. وفي هذا المقطع اللي عمرو سمع باللي الجن كيصرفق وما شافهاش، فكنظن ان هذه هي الفرصة ديالو. كان السيد كيهضر مع مرته حتى وقع ليه هذا الشيء. Concha de Dad. Oh my. Jesus. It hit me. It hit me right round the face. I can't believe I've just caught that on camera. السيد تصرفق حتى تشتت ليه كاع الماكلة اللي كانت في يديه. كنظن بلي هاد الجن بقى فيه الراجل وبغى يدير شوية ديال الريجيم. صراحة تشوف الجن او لا تشوف شي حاجة كتحرك قدامك كتخلع بالطبع، ولكن ممكن تدوزها. اما باش يولي عنف جسدي وتبدا تتعرض للضرب والتصرفيق، فهادشي كيخليك تجمع حوايجك وتخوي في اسرع وقت. غنكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى أن يتلقى إعجابكم. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، وأتمنى من كل قلبي ترك إعجاب وتعليق على الفيديو. تحية كبيرة لكل عشاق الرعب، أتمنى لكم ليلة سعيدة ومخيفة طبعا. نتلاقاو في فيديو جديد، يلا bye.